قصيدة عرس الضياء للشاعر زكي قنصل. عرس الضياء وغرة الأعياد، إن القلوب إلى نداك صوادي، هشت لمقدمك السعيد حواضر، وتهللت لما هللت بوادي. إني لتربطني بركبك نزعة، عربية ملكت علي قيادي. رمضان هبني من أريجك نفحة، ندياء تحيي بالرجاء فؤادي. كحل بأنوار السماء بصيرتي، واغمس بأطياب الفضيلة زادي. لأكاد أسمع في أذانك أشرقت، نغماته ترتيلة الميلاد. يا من يعيب علي أني شاعر متعصب لعشيرتي وبلادي، ما حيلتي في خافق بأضالعي، لا يرعوي لنصيحة ورشادي. نهنهته فازور عني غاضبا، وجلدته فطغى على الجلاد. حب العروبة فيه داء مزمن، تمتد عدواه إلى العواد. يا أيها اللاحي نصحتك لا تمت كيدا، فإنك نافخ برمادي. عبثا تحاول أن تهز عقيدتي، منذا يهز رواسخ الأطواد. آمنت بالإنجيل ثورة مصلح، وخشعت للقرآن دين جهادي. خلع الظلام عن الأنام وشاحه، لما حدا باسم الأمين الحادي. ضحكت لمولده الفضيلة والندى، وكبت مطايا الكفر والإلحاد. واختار موطنه جزيرة يعرب، فاعتز واستعلى لواء الضاد. وتفجرت منها ينابيع الهدى، ومعاهد التهذيب والإرشاد. لم يفتح الدنيا رجاء غنيمة، إن الحطام جميعه لنفادي، لكن لينشر دعوة الحق التي ولدت على شفة المسيح الفادي. فاصمت إذا تلي الكتاب مهابة، واخشع إذا ذكر النبي الهادي. للشاعر زكي قنصل. ولد الشاعر زكي ميخائيل قنصل في الأرجنتين عام 1916. انتقل عام 1922 إلى بلدة أسرته يبرود في سوريا، حيث تلقى مبادئ القراءة والكتابة. هاجر إلى البرازيل عام 1929، ثم انتقل مع أسرته إلى الأرجنتين. عمل بائعا متجولا، ثم تنقل في عدة أعمال حتى استقر في إدارة الجريدة السورية اللبنانية. أصدر عدة دواوين، منها شظايا، نور ونار، سعاد. توفي في الأرجنتين عام 1944. كنتم مع برنامج شعراء النصارى مدحوا الرسول صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.